بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم طلبة تحليل وسيط. اليوم موضوعنا Lagrange Multipliers. Lagrange Multipliers موضوع الهدف منه إيجاد قيم قصوى لاقتران في متغيرين أو ثلاثة تحت شروط معينة يخضع لقيود معينة. طبعا احنا راح ناخذ قيد واحد يخضع لقيد واحد. الآن let f xy or f of xyz يعني function in two variables or in three variables, and g of xy كمان function in two variables or in three variables are functions هذول f و g functions with continuous first partial derivatives مشتقاتهم الأولى الجزئية الأولى متصلة on open set containing the curve gxy equals 0 curve لgxy اللي هو gxy يساوي 0 or the surface gxyz equals 0, and assuming gradient g is not the zero vector at any point. الجريدينت ما بيساوي متجه صفري، المتجه الصفري عند أي نقطة على الكيرف أو على السطح السيرفس. Then فإنه if f has extremum لو كان ل f قيمة قصوى عظمى أو صغرى at some point عند نقطة ما، then gradient f بيساوي lambda gradient g، يعني gradient f is a scalar multiple of gradient g، بمعنى لأنه عندي two vectors واحد ثابت ضرب الآخر، يعني two vectors are parallel. gradient f is parallel to gradient g at that point. الآن كيف نبدأ بالحل تكنيك؟ and to find the extrema of f subject to the constraint يعني الخاضع للشرط أو للقيد g equals 0. put the first step gradient f equals lambda gradient g. الخطوة الأولى بنحط lambda gradient g. gradient f equals lambda gradient g as a first step. Let's see examples. Find the extrema of f of xy equal x times y subject to the constraint x squared plus y squared equals 8. شو معنات السؤال؟ بدنا نوجد قيمة قصوى ل x في y بشرط التي تخضع للشرط x تربيع زائد y تربيع تساوي 8. x تربيع زائد y تربيع تساوي 8 هي عبارة عن معادلة دائرة circle with radius root 8. الآن إنه هذا الشرط هو الكيرف تبع الدائرة. الآن بدنا قيمة قصوى لحاصل ضرب x في y. إذا عندي نقط مختلفة على الدائرة x y. المطلوب يعني إني أوجد قيمة حاصل الضرب x ضرب y، قيمة عظمى أو صغرى لحاصل ضرب x في y، الx كوردينيت مع الواي كوردينيت للنقط الواقعة على الدائرة. متى نحصل على أكبر حاصل ضرب ومتى نحصل على أقل حاصل ضرب لx في y. هيك معنى السؤال أو توضيح للسؤال. الآن الخطوة الأولى بدنا نحدد g ونحدد f. طبعا اللي بدي أوجد له القيمة القصوى اللي سميناه f. الآن الكونسترينت سميناه g، لأن g هي x تربيع زائد y تربيع تساوي 8. بنحط كل شيء طرف واحد بصير x تربيع زائد y تربيع ناقص 8 تساوي 0، أي أن g of xy equals x squared plus y squared minus 8. الآن عشان نوجد القيم القصوى بدنا نوجد الجريدينتس ل f ولا g طبعا، ونحط gradient f بيساوي lambda gradient g. gradient f equal f sub x I plus f sub y j. تعريف الجريدينت
الآن f sub x نشتق بالنسبة ل x بعطينا y I plus x j. This is the gradient of f at any point xy. Now gradient g at any point xy بدي أشتق الجي، بدي أوجد الجريدينت للجي. طبعا هو نفس الشيء g sub x I plus g sub y j، يعني بعطينا 2x I plus 2y j. الآن نحكي gradient f equal lambda gradient g. lambda دي Lagrange multipliers. الآن من هون نحكي yi plus xj equal, multiply this by lambda, we have 2x lambda I plus 2y lambda j. Two vectors are equal, then the corresponding components must be the same. يعني في عندي فيكتور يساوي فيكتور، فالاكس كومبوننت للفيكتور الأول تساوي الاكس كومبوننت للفيكتور الثاني، الواي كومبوننت للفيكتور الأول يساوي الواي كومبوننت للفيكتور الثاني. يعني بصير عندي y equal 2x lambda and x equal 2y lambda. يعني استنتجنا من التساوي إنه x تساوي y تساوي 2x lambda and x equal 2y lambda. من الأولى بنطلع لامدا بتعطينا y على 2x، ومن الثانية لامدا بتعطي x over 2y. اللامدا نفسها معناته y over 2x equal x over 2y. يعني ممكن أضرب ب2 أو أختصر 2 ونضرب تبادلي، بصير عندك y squared equal x squared. y squared تساوي x squared، إذن y ده تساوي plus minus x. الآن شو اللي رح نعمله بعد ما عملنا علاقة، يعني بعد ما سوينا عملنا علاقة بين الإحداثيين x و y، نرجع للconstraint للشرط اللي بالسؤال. عندي x squared plus y squared تساوي 8، بس الواي تساوي plus minus x، يعني الواي تربيع بتساوي x تربيع. فبنعوض في هاي العلاقة substitute in the constraint. نعوض بالقيد، شو بعطينا x squared plus x squared، لأنه الواي squared نفسها x squared بدها تساوي 8، يعني 2x squared equals 8. that implies x squared equals 4. that implies x equal plus or minus 2، يعني x يا بتساوي 2 أو minus 2. طبعا إذا عرفنا x معناته عرفنا y، إن هاي y تساوي plus minus x. فإذا كانت x تساوي 2، لما x تساوي 2 y بدها تساوي plus minus 2، يعني صار في عندي نقطتين، 2 مع 2 ممكن، أو 2 مع ماينس 2. هدول النقطتين مرشح إنه يكون عندهم إما قيمة عظمى أو قيمة صغرى. لأن لو أخذنا القيمة الثانية لإكس، إكس بتساوي ماينس 2، معناته واي تساوي ماينس بلس 2، لأنه واي إذا ساوت ماينس إكس معناته واي بدها تساوي بلس ماينس 2. إذا بنحصل على نقطتين أخرين، minus 2 و 2 minus 2 and minus 2. So we have 4 points، 4 نقاط عندي مرشح إنها تكون قيم قصوى. كيف بدي أعرف مين عندها قيمة عظمى أو قيمة صغرى؟ برجع للاقتران الأصلي F اللي بدي أوجد له قيم قصوى. بنعوض هون، واللي بتعطي أكبر قيمة هي عندها عظمى، والنقاط اللي بتعطي أصغر قيمة هي صغرى. فلو عوضت النقطة مثلا 2 هون، شو راح يكون الجواب؟ 2 ضرب 2 4. ولو عوضت سالب 2 بعطينا كمان 4. لو عوضت 2 مع ماينس 2
بعطي ماينس 4. وإذا عوضت ماينس 2 مع 2 بيطلع ماينس 4. فإذا الإشارتين متشابهتين الناتج كان 4. إذا الإشارتين مختلفتين أعطى سالب 4. فإذا عند الإشارات المتشابهة النقطة اللي إشاراتها الإكس والواي متشابهة عندها قيمة عظمى، والمختلفة تكون عندها قيمة صغرى. يعني اف 2 و2 اللي هي بتساوي اف الماينس 2 ماينس 2 نتيجة تعويضها بالاف أعطتنا 4. ولو عوضنا اف 2 ماينس 2 راح تكون مساوية لاف ماينس 2 equals ماينس 4. إذا هون في عندي relative maximum عند النقطتين 2 2 وناقص 2 ناقص 2 قيمتها 4. وعندي relative minimum عند 2 وناقص 2 وناقص 2 وقيمتها ناقص 4. سؤال ثاني. And assume we have a function in 3 variables. f of x, y, z equal 2x plus 4y minus 2z. بدي أوجد له قيم قصوى subject to the constraint الخاضع للقيد x squared plus y squared plus z squared equal 12. طبعا هاي معادلة السفير، وكأنه إحنا بدنا نوجد النقاط الواقعة على سطح الكرة، النقاط الواقعة على سطح الكرة، وبتعطيني قيمة قصوى لهذا المقدار. هيك معنى السؤال. الآن كيف نبدأ بالحل solution؟ أول شيء نحدد الجي، ننقل كل شيء بطرف واحد. x squared plus y squared plus z squared minus 12 equals 0. This function اللي هو على الجهة الشمال من اليساوي g x y z equal x squared plus y squared plus z squared minus 12. Now find the gradient of f and the gradient of g. The gradient of f 2i plus 4j minus 2k. The gradient بدي اشتق f بالنسبة لx بعطيني 2، نشتقه بالنسبة لy بعطي 4، نشتق بالنسبة لz minus 2. فإذا حصلنا على gradient f. The gradient of g equal 2xi plus 2yj minus or plus 2zk. الآن بنحط gradient f بيساوي لامدا ضرب gradient g. طبعا بدي أضرب هذا في لامدا وأساوي الx component مع الx component، الy component مع الy component، راح أحصل على المعادلات التالية. 2 تساوي 2x ضرب لامدا، و4 تساوي 2y لامدا، و minus 2 equal 2z لامدا. إذا بالمساواة هاي حصلنا على 3 معادلات. لما يكون لامدا gradient f يساوي لامدا gradient g حصلنا على المعادلة الأولى 2 تساوي 2x لامدا، 4 تساوي 2y لامدا، ناقص 2 تساوي 2z لامدا. نطلع لامدا من كل معادلة من الثلاث. من الأولى لامدا بتساوي 1 على x، ومن الثانية لامدا تساوي 2 على y، ومن الثالثة لامدا تساوي ناقص 1 على z. إذن صار عندي 1 على x تساوي 2 على y تساوي ناقص 1 على z. كيف بدنا نطلع العلاقة؟ نطلع علاقة حكينا x رمزين بدلالة ثالث. لو أخذت 1 على x تساوي 2 على y، منها بإمكاني أستنتج إنه y تساوي 2x. ولو أخذنا الثانية 1 على x تساوي ناقص 1 على z، بإمكاني أستنتج إنه z تساوي minus x. يعني طلعت الواي والزد بدلالة x. أي رمزين نطلعهم بدلالة الثالث. إذا نأخذ هاي القيم اللي طلعناهم، نرجع للكونسترينت اللي أعطانا إياه في بداية السؤال x سكوير بلس y سكوير بلس z سكوير تساوي 12. نحط
x سكويرد بتضلها نفس الشيء x سكويرد بلس y سكويرد يعني 4x سكويرد بلس z سكويرد يعني x سكويرد ده تساوي 12. إذا 6x سكويرد equal 12 implies x squared equal 2. x squared equals 2, then x equal plus minus root 2. لأن إذا x كانت جذر 2 بنعوض في المعادلتين نطلع y تساوي 2 جذر 2 و z تساوي ماينس جذر 2. فحصلت على النقطة الأولى المرشح يكون عندها قيم قصوى x جذر 2 y 2 جذر 2 و z ناقص جذر 2. وإذا أخذت x تساوي ناقص جذر 2 بتكون y تساوي ماينس 2 روت 2 z equal روت 2. فبحصل على النقطة الثانية اللي هي ماينس روت 2 و ماينس 2 روت 2 and روت 2. الآن بنعوض هاي النقاط بالاقتران f. بنشوف شو الناتج راح يكون. بنعوض ب f. القيمة الأكبر هي عظمى والأصغر هي الصغرى. الآن لو أخذت f روت 2 روت 2 and minus root 2 وعوضتهم بالاقتران f راح يعطيني 2 روت 2 plus 8 روت 2 plus 2 روت 2 equal 12 روت 2. يعني عوضت بالاف نفسها. f الماينس روت 2 النقطة الثانية minus 2 روت 2 and روت 2 equal minus 2 روت 2 minus 8 root 2 minus 2 root 2 واللي بتساوي minus 12 root 2. القيمة الأكبر عندها maximum والأصغر بيكون عندها minimum. نشوف مثال آخر. This example, find the dimensions of a rectangular box with maximum volume such that the sum of its edges 36 سنتيمتر. يعني بدنا حجم الصندوق، أكبر حجم للصندوق، صندوق بأكبر حجم، والذي يكون مجموع أطوال حوافه يساوي 36. إذن بدي أوجد قيمة عظمى لمين؟ للحجم. لو افترضنا إنه الأبعاد هي x و y و z dimensions x, y and z، بدنا نوجد قيمة عظمى لحجم الصندوق. الآن يعني بدنا نوجد maximum value for v equals x, y, z. شو الشرط القيد اللي خاضعين له؟ إنه مجموع الحواف بيساوي 36. الحواف طبعا هذه x واحدة 2 3 4، في عندي 4 x's بلس كم y عندي 1 2 3 4 بلس 4y بلس 4z. هاي مجموع الحواف كلها حسب اللي أعطاني إياه بيساوي 36. لو قسمت على 4 بصير x plus y plus z equal 9. This is the constraint. إذا بدي أوجد قيمة عظمى ل v subject to this constraint. الآن من هون بإمكاني أطلع الجي x plus y plus z minus 9 equal 0. Then g of x, y, z equal x plus y plus z minus 9. The gradient of v to determine the maximum of v subject to this constraint, find gradient v. The gradient v نشتق بالنسبة ل x بتعطيني y z I، اشتق بالنسبة ل y x z
J نشتق بالنسبة لك Z تعطينا XY K. Now the gradient of G equals I plus J plus K. اشتقت X واحد و Y واحد و Z واحد. الآن بنحط gradient V بيساوي لامدا gradient G. That implies بدنا نقارن نضرب هاي بلامدا والمعاملات المركبات المتناظرة متساوية، فبصير عندي YZ تساوي لامدا XZ تساوي لامدا وXY تساوي لامدا. إذن صار عندي لامدا بما إنها متساوية في الكل معناته YZ تساوي XZ تساوي XY. فلو أخذت مثلا YZ تساوي XZ بإمكاني أستنتج إنه Y تساوي X، وإذا أخذت XZ تساوي XY بإمكاني أستنتج إنه Z تساوي Y. إذن جميعهم متساوي X تساوي Y تساوي Z. فبنحط واحدة اثنين بدلالة واحد منهم. لو عوضنا بدل كل واحدة X بدل Y X بدل Z X بالconstraint هذا، يعني بصير عندي X plus X plus X equal 9. X plus X plus X equal 9. That is 3X equal 9 implies X equal 3. So X equals 3, also Y3 Z 3. طبعا راح يكون في عندي الماكسيمم لما X 3 ماكسيمم فوليوم، لو بدنا الماكسيمم فوليوم equals X times Y times Z، يعني 3 times 3 times 3 equals 27. Its dimensions 3 3 3. So the rectangular box is a cube. لهون إذا حجم الصندوق هو 27 والإحداثيات الأبعاد للصندوق 3 3 3. إذا الصندوق هو عبارة عن مكعب. لهون ننتهي المحاضرة ويعطيكم العافية.